Ok, donc l'enregistrement, il a des traces, il faut aller chez Camel. حددنا دابا l'accélération nous d'abord 2. Et alors, c'est l'expression de sigma par rapport à O, de M dans R. Définition. Il y a un O égale M, vectoriel, M fois la vitesse de M dans R. Il y a la vitesse absolue. Donc, il y a OM, M fois la vitesse absolue de R. Il y a OM, à tarif تمرين قال لي هي AT أورو. Vectoriel, le M que nous جيبها لنا. غتبقى لي V. وشنو هي la vitesse absolue؟ هي A أورو زائد A أوميغا T E phi. يلا غادي نحسب هذا الشيء. هنا عندي اورو فيكتوريال اورو ايكال 0 دونك كتبقى لي غير اورو فيكتوريال او في. دونك كتجيني ام ا اوميغا تي اورو فيكتوريال او في. هنا تجيني واحد ا او كاري فوا تي او كاري اوميغا فوا كا. سي بون. دونك نحاول. قلنا ام عندي ا تي فوا ا تي هي ا او كاري تي او كاري اوميغا. انا غادي نكتبها صافي. D'accord. Donc, نزيد نكمل. Ainsi que sa dérivée. Donc, on accepte dérivée après que نفكر بأننا نطبق ندير مومون سينيتيف. Dérivée فين في R. Le repère absolu. Donc, شنو هي الديريفي ديالها في R؟ هي جوج M A au carré T أوميغا K هو l'axe de rotation. Donc, ما نديرش نديرو الديريفي. اوكي حيت K كتنتمي ل R. Donc, K كتنتمي ل R وكتنتمي ل R T. Le repère relatif. Donc, أنا حسبت الديريفي ديالها. Donc, سيغما بإمكانك تلقاها زيرو. دونك سيغما راه ممكن انك تلقاها كتساوي زيرو. الديريفي ديالها هي تيكالا زيرو. حيت كاين شي بعض المرات كيلقى شي واحد سيغما تيكالا زيرو كيقول ما يمكنش، كيحاول يقلب على الليرور. سيغما راه بالامكان تكون كتساوي زيرو، ما كاينش شي مشكل. وي الا كان عندنا في ليكسبرسيون ديال سيغما مثلا اورو ولا او في، خاص ندير واحد الديريفي ديال اورو او في. وي حيت قال لي هنايا دون ار. هنا فين قال لي ما كانش قال لي دون، كون كان قال لي دون ار بريم هذيك الساعه الديريفي ديال اورو ولا الديريفي ديال او في تيكالا زيرو. دونك سي با لا بين نكتبها، نحسبها. نحسب غير داكشي اللي قدام اورو ولا قدام او في الا كان فيه لو طون. الا كان فيه لو طون غادي الديريفي. اما الا كان داكشي اللي قدام سيغما مثلا كونستون فوا او في، او في غادي تكون كونستون في ار بريم. دونك غتكون الديريفي ديال سيغما ديك الساعه تيكالا زيرو. داكور. اوكي. هنا قال لي déterminer les moments dynamiques de chacune des forces agissant sur le point. Donc c'est le moment dynamique. Donc le moment dynamique ou le moment de la force. Donc le moment d'une force par rapport à du point O, je vais voir, ou tout simplement OM vectoriel avec la force. Ok. Chez moi les forces là, donc on dit le poids. Je l'expression dialogue, il y a un mg k. Le moment dial le poids par rapport à O, ou OM vectoriel P. OM قلنا هي AT euro, donc AT euro vectoriel ناقص MG K. donc غادي تجيني هي ناقص MGA euro vectoriel K euro vectoriel هي ناقص E في. donc تجيني هنايا واحد الأو في. هنا عندي واحد التي ما ننساهاش AT MG. donc هذا هو لو مومون بارابور à O ديال P. عطاني واحد لا فورس وحده اخرى سماها لي اف اي ايكال اف سيغون او. دونك شنو هو المومون ديال هاد لا فورس؟ غادي يكون ايكال زيرو. هو او ام فيكتوريال هذيك لا فورس. او ام قلنا هي ا تي اي لي سيغون اورو فيكتوريال اف هو اورو. دونك اورو فيكتوريال اورو تكون ايكال زيرو. اوكي. دونك لي فاريون ديالها تما يقدر يقول لك هاد لا فورس مثلا بحال اللي عندك هنا واحد لوسيلاتور يعطيك واحد النابط. شنو هو النابط؟ نسى لي سميتو. غروسور. واحد الروسور. اوكي. نقدر يعطيك هنا واحد التمرين حتى هو نفس التمرين، وهذاك الروسور غادي يكون حيت كنعرف بان الروسور لا فورس دو رابيل ديالو كتكون سيفون اورو. اوكي. دونك هاد اف تقدر تكون لا فورس دو رابيل ديال واحد الروسور. هذيك الساعه خصك تلقى هاد بوسيت اف هاد اف هادي تكتبها هي ناقص غو ناقص كا فوا. اوكي.
دونك هنا غير ما حددليش شنو هي التيب ديال هذيك لا فورس، قال لي كنطبق عليها واحد لا فورس سويفون اورو. سي بون. باقي لي لا رياكسيون. دونك ابخي لا رياكسيون اول حاجه خصني نعرف الى سويفون. دونك انا قال لي بان سون فروتمون جو بونس نقولها ليا الان مازال ما ماشي بروبليم في فروتمون. سون فروتمون اذا ار شنو غادي تكون سويفون كيل ديريكسيون. الا بغيت نعرف ار الي بيربونديكولار على كيل فيكتور، هنا سواء كنشوف لو موفمون الي سويفون هاد الاتجاه هادي، يعني الي سويفون اورو. دونك ار غادي تكون بيربونديكولار على اورو. او لا شنو تكون كنمشي لا فيتاس. فين هي لا فيتاس؟ هنا بيان سور ما حسبتش لا فيتاس غولاتيف، دونك خصني نحسب لا فيتاس غولاتيف. فاش نحسبوا لا فيتاس غولاتيف غتلقى لي سويفون اورو. اوكي دونك كنشوفوا لا فيتاس غولاتيف ماشي ابسولو. لا لا فيتاس غولاتيف. ها انت الا حسبت هنا لا فيتاس غولاتيف، شنو هي لا فيتاس غولاتيف؟ قلنا هي الديريفي ديال او ام في روبير غولاتيف. دونك تجيني هي ا فوا اورو، حيت اورو الديريفي ديالها نول في روبير. دونك شنو كنلاحظ بان لا فيتاس غولاتيف لي سويفون كاين فيكتور اورو. اذا ار غادي تكون عموديه على اورو، يعني ما عندهاش كومبوزونت سويفون اورو. اوكي ما كنشوفش لا فيتاس ابسولو. دونك هذه رومارك مزيانه، حيت لا فيتاس ابسولو راه فيها اورو فيها او في، و ار سا فيدير ار تكون سويفون او زد بوحديتها الا تي ريزونمون على لا فيتاس ابسولو. اوكي دونك كندير الريزونمون اون فيت على لا فيتاس غولاتيف. اولا غير كنشوف الشكل، كنشوف لا ديريكسيون ديال ام كتحرك سويفون كي لاكس. الا كانت غير سويفون ان اكس واحد دونك كتكون سهله، اما الا كانت سويفون ان بلون شويه معقده. هنايا كتحرك غير سويفون هاد لاكس هاد لاكس ديال لاتيج اللي هو اكس بريم سميوها اكس بريم. اوكي دونك ار تكون عموديه على الاكس بريم او على اورو. دونك شنو ار كيفاش تكتب على هذا الشكل؟ هي ار زد فوا ك زائد ار في فوا او في. هنايا ار رو est égal à 0 حيت سون فروتمون. اوكي دونك غنحسب لو مومون ديال هاد ار. دونك قلنا هو ا تي سويفون اورو فيكتوريال شي حاجه ما فيهاش اورو. دونك ار زد سويفون ك زائد ار في سويفون او في. دونك شنو غتعطيني ا تي فوا ار زد اورو فيكتوريال ك قلنا هي ناقص او في زائد ا تي ار في اورو فيكتوريال او في هي ك. دونك هذا هو لو مومون ديال ار. قدام on appliquons le théorème ديال المومون سينيتيك. دونك شنو كتقول لي التيوريم ديال المومون سينيتيك؟ dérivé ديال سيغما بارابور au temps في لو روبير ار ياك، حيت قال لي نورمالمون كيقول لي في ان on a besoin. اوكي دونك هنا ما قاليش في كيل روبير، مي بويس كنحسب السيغما حسبتها في لو روبير ار دونك ندير في ار. اوكي est égal à la somme des moments، ça veut dire هو المومون ديال ار زائد المومون ديال بي زائد المومون ديال هذيك لا فاز واخا est égal à 0 غادي نحسبها المومون واحد الفيكتور. اوكي وشنو هو الديريفي ديال السيغما؟ قلنا هي جوج ام ا او كاري تي اوميغا. بلاتي اوكي دونك هنا نسيت. دونك هنا ما تنساوش ديك لو تيرم اللي كيكون هنايا ياك، بويسك هنايا او الي كونفوندو مع او بريم دونك هذيك لو تيرم غادي يكون ايكال ا زيرو. دونك ولا ما نديرش علاه ما درتوش هنايا، مي توجور نتوما ردوا البال مع هذاك لو تيرم. يلا شنو قلنا هنايا؟ ام ا تي او كاري سويفون اورو جوج ام ا تي لا سويفون جوج ام ا او كاري تي اوميغا ك juge m à t au carré oméga k est égal à ناقص at rz suivant e phi زائد at r phi suivant k. وشنو قلنا المومون ديال بي؟ المومون ديال بي هو ام جي at e phi ام جي at e phi. دونك انا بغيت نخرج لي كومبوزون ديال ار. دونك ار زاد الا بغيت نخرج ار زاد علاش خصني ندير هاد ليكواسيون؟ ندير اسقاط على او في. دونك تجيني هذا ايت ايكال ا 0
هذا على او في تجيني ناقص ا تي ار زد، هذا على او في تيكال 0، هذا على او في تجيني ام جي ا ا تي. اوكي، اذا ار زد شحال كتساوي؟ دونك هاد الا غتختزل لك مع هاد الا. دونك شنو تجيني ار زد تيكال تي تا هو غتختزل لك مع تي، دونك ار زد هي ام جي. دونك هي اون فيت لا كومبوزون ديال بي، بحال عندك الموديل ديال بي. سي بون. وإلا بغيتي ار في ندير الاسقاط على كا. دونك الا درتي الاسقاط ديال ليكواسيون على كا غتجيك جوج ام ا تي او كاري اوميغا est égal à AT R phi. صافي هادشي هذا هو لا كومبوزونت اللي عندي. ا تمشي لك مع ا، نرجستري واحد اللعيبه. اوكي، ا تمشي لك مع ا، شنو تبقى لك؟ تي تمشي مع واحد تي، غتبقى لك ار في est égal à جوج ام تي اوميغا. دونك هذه هي ار زد وهذه هي ار. قلنا ا مشات مع ا، جوج ام تي اوميغا. داكور، سي بون. جوج خصها ثاني جوج ام ا اوميغا. دونك هذا فين درنا لا فوت. ار زد هي ام جي ديجا حسبتها. باغ كونطخ ار في خصها تجيني جوج ام ا اوميغا. ياك فين درنا لا ار في عندي ا تي فوا ار في، ا تي فوا ار في سيفون كا، دونك صحيحه. وهنا عندي جوج ام ا تي او كاري اوميغا. بالنسبه لجوج ام ا اوكي، دونك هنا راه زقلنا واحد الا او كاري في السيغما. هنا راه عندي واحد جوج ام ا او كاري ياك. سورة في لا ديريفي ديال وي، دونك هنا عندي واحد جوج ام ا او كاري. هاد الا او كاري خصني نكتبها وصافي. سي بون. دونك هنا راه عندي واحد ا او كاري، ها هي. دونك هذيك الساعه خصها تزل لك غير ا مع ا وحده. دونك شنو تبقى لك هنا؟ واحد الا. دونك هي جوج ام ا و تي بيان سور. هنا راه تي ما فيهاش او كاري، الاو كاري كاين غير الا. دونك خصها تزل لك هاد تي هادي. سي بون. واش لي كومبوزونت ديال ار خاصنا نورمالمون نلقاوهم زعما كيديبونديو بدي كونستانت ماشي بدي فاريابل. تقدر تكون عندك ديبون دو طون، تقدر تكون عندك نو ديبون با دو طون. دونك هنا راه كونستونت في هذه الحاله، جوج بهم كونستون. مي باغ كونتر بامكانك تلقى فيهم لو طون. جو بونس راه ديجا خرجنا في شي اكزيرسيس واقيلا ار كي ديبون دو طون. تقدر تكون وحده فيهم نول، دونك حتى ار تقدر تكون كتساوي زيرو على حساب. دونك ماشي دونك بالضروره ماشي بالضروره يكونوا ديناميك، توجور ديناميك. يلا نرجعوا لهنا. اها، اون ابليكون تيوري درناها ديتيرميني او سي. يلا حدوا لي او سي، عطيني ليكسبرسيون ديالها. كتكتبوا معايا ولا والو؟ تنشوف. دونك ندوز ل او سي. او سي دو ان دون ار. دونك شنو هي ليكسبرسيون ديال او سي؟ هي ان دومي لا فيتاس او كاري دو ان دون ار. هي ان دومي ام لا فيتاس او كاري ياك دون ار ياك او ار. اوكي، دونك لو روبير. دونك انا ديجا حسبت لا فيتاس ابسولي، غادي نحسب لها الموديل ديالها. دونك شنو هو الموديل ديال لا فيتاس ابسولي؟ هو ا او كاري زائد ا اوميغا تي او كاري وواحد لا غاسين هنا. دونك هذه هي لا فيتاس ابسولي. وإلا درتي هنايا الاو كاري يمشي كاد لا غاسين. دونك كتبقى لي هي ا او كاري زائد ا او كاري اوميغا او كاري تي او كاري. دونك هي ا او كاري زائد ا او كاري اوميغا او كاري تي او كاري. نعمل بهذيك ا تجيني ا او كاري 1 بلس اوميغا تي او كاري. C'est bon. Donc, à l'énergie cinétique du point M ainsi que sa dérivée. Donc, il y a une théorie du moment cinétique, de l'énergie cinétique. Donc, je la dérivée de la donc il y a dérivée de EC par rapport au temps. Donc, on a dérivé, ça ne sert à rien de faire une repère. C'est une fonction scalaire. Donc, les fonctions scalaires, par rapport à quoi? Elle a dérivé de la fonction. La fonction, on peut dire f' par rapport à R.
Donc, dérivé ديال les vecteurs اللي خصني نعرف إنا باز غادي نخدم. C'est bon? Donc, هنا le dérivé هذاك الشيء غتجيك 1 demi MA au carré. Dérivé ديال 1 plus donc هي جوج أوميغا au carré T. غتمشي لي هاد جوج مع هاد جوج. غتبقى لي MA au carré أوميغا au carré fois T. OK. Déterminer la puissance de chacune des forces. Donc, je n'ai la puissance des forces, les indices. Je mets une question comme ça. Ouais. Voilà, je chat. Dis-moi que tu m'as là. Voilà, ça. OK, donc je n'ai l'expression de la puissance. D'abord, ce qu'on appelle la puissance d'une force. Je n'ai pas. La relation avec. La force scalaire à la vitesse. La vitesse. Donc, normalement, la puissance. OK. Donc, il y a la force. Donc, il a le théorème de l'énergie cinétique dans R. Donc, on a la vitesse absolue. Scalaire à la vitesse absolue. OK. P. Donc, la puissance de P. Il y a ناقص mg k scalaire la vitesse absolue قلنا هي a suivant غتكون 0 حيت la vitesse absolue je pense ما فيهاش k ولا فيها k ما فيهاش k فيها a suivant euro plus 1 donc هذا البرودوي غادي يكون égal à 0 نيشان la puissance est égale à 0 علاش حيت بي عموديه على الموفمون تو سامبلون حيت بي عموديه على v. OK. De la puissance de la force d'Yali, il y a F fois euro, fois la vitesse. Donc, je n'ai la vitesse absolue, il y a A euro, plus A oméga T E phi, A oméga T E phi. A oméga T E phi. Donc, on a la puissance, il y a F fois A. Vous voyez quelle est la puissance de R? Il y a R phi. Donc, R phi suivant E phi. RZ suivant EZ. Scalaire A euro. زائد A oméga T E phi. Donc, هنا شنو غادي تبقى ليها؟ تبقى ليا R phi مع هذه مع A oméga T زائد RZ. هنا RZ ما عنديش ياك. Donc, هاد لو تيرم هذا ما عنديش. Donc, la puissance de R هي R phi fois oméga T. أو لا A oméga T fois R phi. C'est bon? و R phi déjà حسبتها دونك بإمكاني نعوضها هنا باش نتسنى منها هي أوميغا تي. R phi شحال لقينا R phi هي جوج M أوميغا A. جوج M أوميغا A دونك جوج M أوميغا A. أوكي. دابا غادي نابليكي التيوريم ديال لينيرجي سينيتيك. دونك شنو كتقول لي التيوريم ديال لينيرجي سينيتيك؟ كتقول لي الديريفي ديال لينيرجي سينيتيك بارابور au temps واحد ديال M في واحد لو روبير R est égal à quoi? Est égal à la puissance des forces conservatives et la puissance des forces non conservatives. La puissance de toutes les forces. Et la puissance de R, c'est la puissance de F, c'est la puissance de R ou P. OK? هذه est égal à 0. شنو تبقى لي الديريفي؟ الديريفي ديجا حسبتيها شحال لقينا ام ا او كاري اوميغا او كاري تي. ام ا او كاري اوميغا او كاري تي. ولا بويسونس اخر حاجه لقيت هي جوج ام ا او كاري اوميغا او كاري تي. لا بويسونس دو اف ولا بويسونس دو اف قلنا هي اف فوا. دونك من هذه ليكواسيون يمكن نستنتج اف ديالي. دونك هاد ا تمشي لي مع وحده هنايا. OK.
trouver l'expression de f. إذا f شحال كتساوي وهنايا هذا راه هو هذا غير هنا عندي جوج مرات دونك f غادي تكون هي ناقص ma اوميغا او كاري فوا t. C'est bon? Donc, quand tu as le module là, bien sûr, la force vecteur, est-ce qu'on y a ma oméga au carré t suivant O. D'accord? Il faut madame? Ouais, je faut mettre des questions. À l'exercice à l'échec. Ok. Donc, حاولوا دابا نتوما تصاوبوا لي هذا البروبليم كامل باش نعرف فين وصلتوا في البريباراسيون. دونك غتعطيو وقيتكم شويه عليكم وحاولوا تلقاو لي هذا البوندول سامبل. ديجا كاين جوج ديال لي كاد ديال لي بوندول سواء يحطوك بحال هكا ستاتيك ما كيتحركش سواء يقد يقول لك بوندول سامبل دون ان اسانسور يعني لاسانسور كيتحرك وفيه واحد البوندول سامبل كتحرك وكيعطيك مثلا هذا هو لو روبير ابسولي وهنايا هذا هو لو روبير ريلاتيف عنده واحد او بريم او بريم غادي وكتكبر يعني او بريم كتكون اون فونكسيون دو طون يعني غادي وكتكبر يعني ني با فيكس بحال لاسانسور طالع وفيه واحد البوندول. دونك هادو ما بين جوج فاريون ديال هاد التمارين هذا. Bien sûr, les calculs sont très très différents par rapport à eux. Donc d'abord, نخدموا ندوزو باش يكون عندك الروبير ريلاتيف او موفمون دو ترانسلاسيون بيان سور. يلا حاولوا تصوبوا لي هذا اعتبروه بحال الكونترول هذا. نعطيكم واحد شويه د الوقت نشوف شكون اللي جاوب على لي كيسيون هذايا.
كاين شي واحد سالا؟ Monsieur, Ouais. je me connais l'équation différentielle du mouvement dans le cas de faible oscillation. هنا غادي تخرج ليكواسيون ديفيرونسيال بعدا. ابري غادي تسيبوزي اوميغا تري تري انفيريور واحد اوميغا زيرو غادي نحدوها. D'accord. دابا خصنا حتى نلقى ليكواسيون ديفيرونسيال كتكتب على شكل شي حاجه فوا اوميغا او كاري ناقص واحد الحوايجه اللي يمكن نسيبوزيها انها كتساوي اوميغا زيرو او كاري. دونك حنا نشوفوها. خرجتي ليكواسيون ديفيرونسيال عطات؟ اوكي دونك نبداو ليكزرسيس. دونك هذا اكزرسيس شويه ساهل حيت لا صافي فهمت لا كيسيون فهمتها. دونك هذا نورمالمون بوندول العاديه ديال الباك. دونك غنشوفوا لي كالكول مي ابخي غادي نشوفوا الفاريون ديال هذا التمرين هذا هو اللي كيكون شويه صعيب. اوكي دونك شنو قال لي اكسبريمي لي فورس ابليكي او بوين ان دو لا باز او او تيتا او كا. دونك هذه هي لا باز ديالي. اوكي شنو هي لا فورس اللي عندي هنايا؟ شنو هما لي فورس اللي عندي بي و تي. دونك بي غادي دير لي واحد تيتا. هاد التيتا هادي غتعاود لي هنايا. دونك شنو هي بي في لا باز او ار او تيتا يمكن نكتبها. دونك كتلاحظ بان الا درتي اسقاط ديال بي على ار غتعطيك شي كوسينوس تيتا سيفون او ار. بيان سور هنا عندي واحد ام جي. اوكي دونك كوسينوس تيتا سيفون او ار. مي باغ كونطخ فاش دير الاسقاط على او تيتا تجيك موان سينوس تيتا او تيتا. دونك هي ام جي كوسينوس تيتا سيفون او ار ناقص ام جي سينوس تيتا سيفون او تيتا. ولا تكتب بي هي ام جي فوا كا. دونك في هذه الحاله بي هي ام جي فوا كا وتحاول تكسبريمي كا دو لا باز. لا بلاتي هنا شنو درت؟ ام جي فوا ماشي كا فوا اي وتحاول تكسبريمي هاد اي هذه اللي عندي هنا في لا باز او ار او تيتا. اوكي سواء تكتبها نيشان ياك كنتي كتعرفها تكتبها نيشان. ندوز دابا لا فورس الثانيه. شنو هي اللي عندي؟ هي لا طونسيون. قبل ما يقولها لي دونك شنو هي لا طونسيون؟ كنعرف بان لا طونسيون كتكون في هاد لا ديريكسيون سيفون ناقص او ار. دونك نكتبها هي ناقص تي فوا او ار. داكور دونك هادو هما لي دو فورس اللي عندي. غنكتب لو برانسيب فوندامونتال. دونك شنو يقول لو برانسيب فوندامونتال دون ار يعني دو لو روبير ابسولو هي بي زائد تي est égal à m fois gamma absolu bien sûr. Donc P شنو هي P هي mg cosinus θ suivant ER ناقص mg sinus θ suivant Oθ ناقص T suivant ER gamma. هنايا شنو هي OM بعدا هنايا في التمرين هذا شنو تكون OM من O حتى ل M راه هي L suivant ER. الا بغيت نخرج لا فيتاس دونك شنو هي الديريفي ديال هذا الشيء؟ غتجيني هي ال فوا الديريفي ديال او ار. شنو هي الديريفي ديال او ار؟ هي تيتا بوان فوا او تيتا ياك حيت الديريفي ديال او ار هي تيتا بوان فوا او تيتا. وشنو هي لاكسيليراسيون ابسولو؟ غتكون هنا تيتا بوان واش قال لي كونستونت؟ هنا تيتا بوان ما هضرليش عليها دونك تيتا بوان كيلكونك تقدر تكون كونستونت تقدر تكون فاريابل. دونك حنا ناخذها فاريابل كا جينيرال. Donc, dérivé de θ point fois au θ, il y a θ2 point fois au θ, ناقص θ point fois dérivé de au θ. اللي هي شنو هي dérivé de au θ؟ هي ناقص θ point fois ER. Donc, تجي هنا واحد ناقص θ point au carré. C'est bon؟ Donc, هذه نكتبها هنايا ML نشر θ2 point au θ ناقص ML θ point au carré ER. D'accord. Bien sûr, الا بغيت نحدد ليكواسيون ديفيرونسيال انا خصني تكون فيها تيتا دو بوان. دونك خصني ندير هاد ليكواسيون هادي ندير الاسقاط على او تيتا. دونك غادي تجيني ناقص ام جي سينوس تيتا est égal ام ال تيتا دو بوان. الاخر خلاص كلشي نول
إذا θ de point زائد G sur L sinus θ est égal à 0. Donc, de le cas de faible oscillation, ça veut dire que oméga, ça veut dire tout simplement que θ très inférieur. Et θ elle tend vers 0. Faible oscillation. L'oscillation faible, ça veut dire que l'autre est قريب l'axe, قريب لهذا l'axe, ça peut être très inférieur, très صغير بزاف. هنا غير pour schématiser وصافي. اما راه θ vraiment très très غير فهاد يعني الاخر كيدير لي غير الموفمون هذا غير خدام l'axe. C'est bon? Donc شنو كنعرف هذا السينوس θ كيكون كيساوي θ. Ça veut dire que θ de point هو GL θ est égal à 0. D'accord? حتى كندير هاد لابروكسيماسيون عاد كنريزولف. دونك هنا لا ريزوليسيون ديال لو تيب ديال لي زيكواسيون شويه صعيب باش يكون هنا السينوس θ باش تخرجها راه تنصيفطكم شي فيديو ديال السوليسيون ديالها خصها ساعه. اوكي دونك عليها ضروري خصني ندوز من هاد لابروكسيماسيون ديال لي فيبل اوسيلاسيون. ابري كنعرف بان هاد ليكواسيون كتكتب على شكل θ دو بوين زائد واحد اوميغا زيرو. دونك هاد اوميغا زيرو هاد راه اون فيت جي سور ال راه هي اوميغا زيرو au carré. OK? هذا كيتسمى لي زوسيلاتور بروب او لي فريكونس بروبر ديال الاوسيلاتور ديالي ولا لا بولساسيون بروب اللي بغيتي تسميها. لا بولساسيون. اوكي وي كاين اللي كيسميها لا بولساسيون حيت عندها علاقه مع الفريكونس، كاين اللي كيسميها فريكونس اكسيتيرا. اوكي دونك θ est égal à 0 وكنعرف بان لي سوليوشن اللي كيتكتبوا على هذا الشكل كنعرف لي سوليوشن ديالهم كيكونوا كيفاش كتكون السينوس كتكون سو فورم ديال الكوسينوس ولا السينوس. دونك ا كوسينوس اوميغا 0 تي بلس واحد لا فاز تي. دونك الا بغيتي تحدد ا وفي شي بعض المرات كيعطيك لي كونديسيون انيسيال، كيعطيك مثلا θ à l'instant 0 est égal à 0 وكيخص يعطيني واحد الكونديسيون الثانيه مثلا θ بوين à l'instant 0 est égal واحد ما نعرف واحد بي عاد بامكانك تخرج هاد لي دو كونستانت ا وفي لا فاز و l'amplitude. C'est bon? Établir l'expression du tension de fil. Donc, on va à l'équation différentielle, on va dire l'espace d'abord à ER. Je vais la tension du fil. OK? Et c'est T et les suivants ER. Et là, je vais dire Gini mg cosinus θ ناقص T est égal à ناقص ml θ point au carré. إذا T شحال كتساوي؟ كتساوي mg cosinus θ زائد ml θ point au carré. OK? قال لي هنا retrouver l'équation différentielle en appliquant le théorème de l'énergie cinétique. يلا شنو هي التيوريم de l'énergie cinétique؟ هنا ما كاينش انتيري نخدمو التيوريم ديال الانرجي سينيتيك. دونك سوا تحسبوا الانرجي سينيتيك 1 دومي ام بي او كاري ديريفيوها تحسبوا لي بويسونس ديال لي فورس. جو بونس غير خصو التيوريم ديال المومون سينيتيك. علاش؟ حيت التيوريم ديال المومون سينيتيك هي اللي تحيد لك هاد تي هذا. حيت عندك هنا تي اللي سويفون او ار ياك. دونك الا حسبتي لو مومون ديالو ديال تي شنو تلقاه؟ قلنا تي هي او ام المومون ديال واحد لا فورس هي او ام سويفون تي. شنو هي او ام؟ او ام قلنا هي ال سويفون او ار فيكتوريال تي سويفون او ار ولا ناقص تي سويفون. دونك يعطيني هنا لو مومون ايتيكال زيرو. اوكي دونك الا بغيتي تلقى واحد ليكواسيون اللي ما فيهاش تي حيت تي انت ما كتعرفش هاد تي ما كتعرفش ليكسبريسيون ديال هاد لا هادي. دونك نورمالمون خصك يقول لك المومون سينيتيك على حيت المومون سينيتيك هي اللي طير لك هذيك تي ما غاديش يبان لك تي كاع في ليكسبريسيون. باغ كونطخ في التيوريم ديال الاخر بانت لي تي في البرانسيب فوندامونتال عندي واحد تي واحد المجهول هنايا اللي هو تي. اوكي دونك نورمالمون خصك يقول لك المومون سينيتيك حسن. شنو هو المومون ديال تي؟ هو قلنا بي اولا او ام فيكتوريال بي. وشنو هي او ام فيكتوريال بي؟ دونك شنو هي او ام؟ قلنا هي ال او ار فيكتوريال قلنا ام جي كوسينوس θ سويفون او ار
ناقص mg sinus θ suivant θ. دونك إلا حسبت هنايا شو حنا ما غاديش نديرو ديال التيوريم ديال الانرجي سينيتيك نديرو ديال المومون سينيتيك. وين نخدموا المومون سينيتيك حسن علاش؟ حيت كما قلت لكم بور نو با فيغ انترفونير هاد بي هادي، حيت التيوريم ديال المومون سينيتيك باش زوينه غادي تاليمي، حيت انا ما كنعرفش ليكسبرسيون ديال تي لا طونسيون. اوكي دونك فاش حسبت المومون ديالها كتبان لي بانها كطير. دونك نتوما ديما فاش يكون عندكم شي فورس مثلا سويفون او ام غادي مع او ام على نفس لا ديريكسيون ديال او ام، دونك هو نورمالمون كيقول لك ان التيوريم ما تخدم. مي نتوما الا تحطيتو في شي كونكور حيت لي كونكور كيقول لك ان التيوريم ما تخدم، دونك الا كان عندك واحد المجهول مثلا في واحد لافورس انت ما كتعرفش هذيك لافورس، ولكن اللي كتعرف عليها بان لي سويفون او ام، دونك شنو غادي دير؟ طبق التيوريم ديال المومون سينيتيك باش تحيد عليك من لي كالكول. سي بون. دونك غنزيد نكمل هنا الحساب ال او ار فيكتوريال هذا الشيء، دونك او ار فيكتوريال او تيتا هي ك، وهنا تبقى لي ناقص ال ام جي سينوس تيتا. دونك شنو كتقول لي التيوريم ديال المومون سينيتيك دون ار لو روبير ابسولو ولا شنو كتقول لي؟ كتقول لي الديريفي ديال المومون سينيتيك، حسبت الام مازال ما حسبتش السيغما، غنحسب السيغما بارابور ا او. دونك شنو هي السيغما هنايا؟ هي او ام فيكتوريال ام في بيان سور ابسولو غادي نخدم في ار، دونك هي او ام اللي هي ال فوا او ار فيكتوريال لا فيتاس ابسولو هنا ديال ام شنو قلنا؟ لا فيتاس ابسولو هي ال تيتا بوان فوا او تيتا ياك. دونك غادي تجيني او ار فيكتوريال او تيتا هي او زد، دونك غتجيني ال او كاري ام ال او كاري تيتا بوان سيفون او زد اولا كا. اوكي دونك الا درتي الديريفي ديال هذا الشيء غتعطيك ام ال او كاري تيتا دو بوان سيفون كا، وندير ايت ايكال لو مومون ديال لي فورس. دونك هنا عندي غير هذا لو تيرم هذا ايت ايكال ناقص ال فوا ام جي سينوس تيتا سيفون كا، ندير الاسقاط على كا، دونك هنا ام مشات ليا مع ام واحد ال مع ال، دونك كتبقى ليا تيتا دو بوان ايت ايكال ناقص جي زائد جي سينوس تيتا تيتا دو بوان فين واحد ال. اوكي واحد ال، هذا ال هذا اللي باقي لي هنايا غادي نجيبو لهنا ونحيدو من هنا. اوكي دونك الام تختزلات قلنا، ال حتى هي تختزلات وحده، غتبقى لي هذه اللي هي ليكواسيون ديفرونسيال اللي لقينا قبيلات. وهنا بامكانك تيبوزي اوميغا 0 او كاري ايكال جي سور ال اللي عنده لا ديمونسيون. دونك شي بعدا تيقول حدد لي لا ديمونسيون ديال هاد جي سور ال، دونك كتلقاه هو لانفيرس ديال واحد لا فريكونس ولا واحد لا فريكونس او كاري سوفون دو موان زا او كاري. اوكي دونك كنشوف واحد ليكزيرسيس اللي فيه هاد لا فاريون ديال هاد التمرين هذا على غيلقى حقا. بالنسبه للاخر شنو كيقول القذيفه انا سيبوزيت بانكم ما عندكمش مشكل فيها، سواء فاش كيعطيك القذيفه في واحد الميليو اللي كتكاركتيريزي بواحد لا ريزيستونس، اولا كيعطيك القذيفه اللي قريتو في الباك. دونك هذه سواء دابا نصيفط لكم شي اكزرسيس فيه الكوريجي ديالو كامل، اولا جو بونس هذيك لي سيونس القدام راه كنت خدمت مع الدراري القدامين كيفاش كتعامل مع القذيفه وفاش كتكون في واحد الميليو فيسكو، يعني كتكون عندك الهواء يعني كتعتبر لا ريزيستونس ديال الهواء ني با نيجليجابل. دونك سواء نعطيهم لكم وتشوفوا ابخي ما فهمتوش عاد نديروا ولا شي سيونس، حيت هذوك ما بين لي كيسيون اللي كيتحطوا سيرتو هذا العام على حساب هذا الكوفيد وهذا الشيء، دونك سهلوا شويه في لي كيسيون. اوكي سي بون. اوكي دونك انا نرجع لهذاك البي دي اف اللي كنت صيفط لكم، ناخذ لنا واحد البروبليم. وي دونك جو بونس نخدموا دابا البروبليم ديال الاخر ديال لا فورس سونترال، اولا بلاتي نزيد نخدموا هذا لا فورس سونترال نقدر نخليها حتى لا سيون الجايه. اوكي دونك هذا هو التمرين اللي قلت لكم، سواء غادي يعطيك بوندول. هنا الفرق ما بين هاد التمارين وديال قبيلات، هنا راه البوندول كتحرك، هاد او 1 لا ديستونس او 1 راه غادي وكتكبر، يعني او 1 غادي كتحرك، العكس ديال هذه راه كانت فيكس او اللي كونفوندي مع او بري.
اوكي غنشوفوا كيفاش نتعامل مع هذا البروبليم هذا. ماشي هاد البروبليم اللي غنخدمو دابا، واش ماشي كاين في هذاك الدوكيومون اللي صيفطتي لنا وقلتي لنا خدمتو وي تكون فهمتو؟ وي كاين حتى في هذاك الدوكيومون اللي صيفط لكم وورد التالي اخر دوكيومون. دونك دونك هو اللي ما عرفتش ما درتلهمش الترقيم ديال لي زيكزارسيس، دونك كتلقاوه تما البروبليم. دونك جو بونس هذوك لي بروبليم اللي كاينين تما الا ضبطتيهم كاملين ما عندك مناش تخاف في الميكانيك، يعني عندك 20 sur 20. ابخي الا حط لك عاوتاني شي حاجه ساهله ديال الاخر وتقدر تقول انت تكون ما خدمتيش داكشي الساهل. هذاكشي الساهل اللي كنقول عليه ساهل هو شنو كيقول له هي القذيفه، حيت كاين لي زانسال اللي كيحطوا القذيفه. اوكي دونك دابا صيفط لكم واحد البروبليم ديال القذيفه فيها القذيفه كامله. يلا ندوزو لهنا. شنو انا ناخذ لي دوني اللي عندي هنايا. دونك عندي لو روبير ابسولي اللي هو ار او اي جي كا. دونك هذا هو لو روبير ابسولي. اوكي اورتونورمي ديريكت. لو روبير ريلاتيف هو R1. عندي هنا O1 I1 G1 K1. Donc هذا هو le repère relatif. Bien sûr, il est en translation par rapport au repère absolu. علاش قلت une translation؟ حيت عطاني بأن I est égal à I1. ها هي I est égal à I1 و G est égal à G1 وحتى K غادي تكون est égal à K1. و K est égal à K1. اوكي علاه قلت ترانسلاسيون. دونك علاه يسمحوا لي على الكتابه. يلا ساليكسيونس مع الدراري ديال الميكانيك كتبت بزاف. دابا راه كان الميكانيك كوانتيك دوزيام اني. دونك تمنى تكون مفهومه الكتابه. اوكي R1 t'attaché, on supposera t'attacher oscille en permanence et les frottements sont négligeables. Donc هادشي اللي عندي مهم هنا هو le frottement est négligeable. Frottement négligeable. اوكي عطاني O1. عطاني O1 قال لي هي A sur 2, ça veut dire il varie. A sur 2 au carré suivant G. Exprimer de la base IJK les vecteurs vitesse et accélération par rapport à. يعني نحدد كل شيء في la base IJK. نبدا بلا فيتاس ابسول. يلا شنو هو التعريف ديال لا فيتاس ابسول؟ اول حاجه خصني او ام. شنو هي او ام؟ نستعمل العلاقه شارل. او 1 كنعرفها هي A sur 2 P au carré suivant G. ولاني او ام دونك هنايا عندي الحق نسيبوزي واحد الفيكتور هنايا يونيتير نسميها او ار. اوكي دونك غتكون هي هاد ال فوا او ار. ونديرو نيشان عندنا لونغ نديرو عندك لي لونغور اللي ما عندكش هاد الفيكتور يونيتير اللي غاديه مع لا لونغور انا سميتها او ار. لا نديرو هي ال سينوس تيتا سويفون جي ال سينو تكتبها نيشان. وي دونك هي A sur 2 P au carré G plus L. شنو غادي تجيني او ار؟ غتجيني هي كوسينوس في سويفون اي، حيت قلنا اي 1 راه هي اي. دونك كوسينوس في سويفون اي زائد سينوس في سويفون جي. اوكي دونك A sur 2 P au carré G plus L cosinus phi suivant I plus L sinus phi suivant G. اوكي دونك غنجمع هذيك جي بوحديتها. دونك غتجيني هي L cosinus phi suivant I زائد A sur 2 T au carré plus L sinus phi suivant G. دونك انا لقيت دابا او ام عاد نحسب لا فيتاس ابسولي. خلاص هاد اي و جي كينتميو اصلا هنا عندي روبير اون ترانسلاسيون ما كاين حتى شي مشكل. يعني الديريفي ديال اي ولا ديال اي 1 ولا ديال جي 1 ولا الاخر كاملين سون نول حيت عندي ترانسلاسيون ما عنديش روتاسيون. ياك الفي هنايا واش قال لي شي حاجه على في en repère on suppose. ok في quelconque donc ندير la dérivée. donc L ناقص في بوان L sinus ديال في suivant I زائد الديريفي ديال هذا الشيء غتجيني جوج تي A sur 2
J'ai question. Déjà خدمنا هذا؟ كوثر قالت لك déjà خدمنا، ما عرفتش واش déjà خدمنا. اوكي دونك بويسك ديجا خدمنا ندوزو شي حاجه واحده اخرى. اوكي دونك هنا بويسك ديجا خدمنا الا سولتك على لو روبير رولاتيف واش الي غاليليان ولا نون غاليليان. شو نحسبوا اها خاصنا نعرفوا واش ترانسلاسيون ريكتيلين يونيفورم ولا اها دونك هنا كاينه ولا اي. ترانسلاسيون كاينه ريكتيلين. علاش؟ حيت او 1 كتديبلاسي سويفون اون دروات، يعني او 1 كتجي لهنا دونك سي اون دروات. واش يونيفورم؟ دونك الا بغيت نفيريفي يونيفورم شنو خصني نحسب؟ لاكسيليراسيون نورم ديال لا لاكسيليراسيون. غير لا فيتاس، نحسب غير لا فيتاس ديالاش ديال او 1. Donc, la vitesse خاصنا 0 نشوفوا est après suivant G. Donc, la vitesse, elle dépend du temps, donc il n'est pas uniforme. OK? Donc, donc puisque donc, un deuxième mouvement central, je vais voir l'exercice du mouvement central. Fait que ديال المراكش اللي كنت لكم شحال هادي. Exercice mouvement central. OK. Donc, le problème, c'est la variante dialogue. OK. Donc, soit كيعطيك بحال هذا الشكل، soit كيعطيك بحال هذا الشكل. كيعطيك هنا شنو عطاه لي؟ عطاني موفمون فيرتيكال، قال لي هنا عندي واحد. وي دونك هذا انتيريسون. اوكي دونك نصاوبوا هذا ماشي تقريبا نفس لي كالكول. اوكي يلا حاولوا تفكروا لي في هذا. اول حاجه لا ريفيرونسيال ار بريمي دو لاسونسور ايتيل غاليليان. دونك هنا بان قال لي ان اسانسور est animé d'un mouvement de translation uniformément accéléré. donc قال لي احتمال بان il est uniformément accéléré. ça veut dire n'est pas uniforme. L'accélération est constante, mais la vitesse n'est pas constante. Donc, automatiquement, n'est pas galilien. Dans le référentiel R', effectuer le bilan des forces agissant sur M. Je nomme les forces linéaires, donc on dit le poids. Dans R', je nomme R', on dit le poids, on dit la tension, Z. R' n'est pas galilien, donc on dit les forces d'inertie d'entraînement au lien. ديال كوريوليس. ديال كوريوليس جو بونس est égal à 0. علاش؟ حيت عندك ما عندكش لا روتاسيون دونك هذه est égal à 0. غتبقى لي فورس d'inertie d'entraînement. ياك établir l'équation différentielle en théorème ديال le moment cinétique dans A de le référentiel de l'ascenseur. يلا هذا تمارين زوين هذا. يلا حاولوا تلقاو ليا. حسبوا لي سيغما دون A bien sûr يعني سيغما A و le moment ديال les forces.
اول حاجه حسب لاكسيلاسيون دونترينمون حيت نحتاجها. هنا بويسك اوميغا شحال كتساوي هنا اوميغا روتاسيون انستونتاني فيكتور روتاسيون انستونتاني. معليش غطاس. ما عندناش روتاسيون هنا. دونك هذه رومارك. هنا راه البوندول اللي كيدير لا روتاسيون على هذا لاكس ماشي لو روبير. اما لو روبير ريلاتيف هو هذا، لو روبير ابسولي هو هذا. يعني عندي اون ترانسلاسيون. هاد الثيتا راه ديال لو بوندول بارابور واحد لاكس، ماشي ديال لو روبير ار 1 بارابور روبير ار ريلاتيف. دونك هنا اوميغا ايت ايغال اوميغا ديال لو روبير ريلاتيف بارابور روبير ابسولي ايغال ا زيرو. ماشي وي هنا لوريجين ديال لو الروبير ريفيرونسيال ريلاتيف هو هنايا ما حددلياش. دونك ناخذ ا. وي ناخذ ا هو هذا ا. اولا جو بونس هو او بريمال. هذا هو لوريجين. دونك لوريجين لو روبير ريلاتيف ار بريم هو اور بريم اكس واي زد، ولو روبير ابسولي هو او اكس واي زد. اوكي دونك بحال اللي عندك هاد او اكس او زد يمكن لك تجيبو لهنا وتحطوه هنايا هكا. دونك بحال اللي عندك الموفمون ديال واحد لاسونسور سويفون واحد لاكس زد. اوكي دونك جو بونس با نحتاج با. Donc, le repère, en fait, le repère relatif, هو le repère attaché à l'ascenseur. هو اللي غادي مع هو l'ascenseur. هو le repère relatif. OK, حسبتوا l'accélération. Donc, شنو هي l'accélération d'entraînement؟ قلنا ما عنديش اوميغا. دونك شنو تبقى ليا l'accélération d'entraînement هي اوميغا ديال O1 ولا ديال O'. OK. شنو هي l'accélération ديال O'؟ O' قلنا كي اكسيليري. هذه l'accélération ديالهم هي Z2'. Z2 point. Suivant quel axe? Suivant EZ. OK. Donc, normalement, هذه راه هي l'accélération d'entraînement. شنو هو التعريف ديال l'accélération d'entraînement؟ هو l'accélération ديال le repère relatif par rapport au repère absolu. Puisque ما عنديش rotation, donc غتكون هي ديك زد دو بريم فوا وي EZ. C'est bon. Donc, la force d'inertie d'entraînement غتكون هي ناقص M Z2 point EZ. هنا خصني نخدم على فورمول ديال المومون سينيتيك. دونك شنو هو المومون سينيتيك دون ا؟ المومون سينيتيك دون ا دو ام شنو قلنا؟ هو ا ام. هنا راه شونجا ليا البوان. هو ا ام فيكتوريال ام فوا لا فيتاس ريلاتيف. لا فيتاس دو ام دون ار بريم. اوكي حيت قال لي دون لو ريفيرونسيال ار بريم. كلشي غادي نديرو في ار بريم، يعني دون لاسونسور هو ار بريم. اوكي دونك هي ا ام فوا ان فوا في. دونك هي شنو هي ا ام؟ ا ام هي ال. هنا دونك انت هنا يمكن لك تعتبر واحد الفيكتور او ار ودير لها الاسقاط على الزد. دونك غتعطيك ناقص كوسينوس ثيتا. دونك ا ام هي ال ناقص كوسينوس ثيتا سويفون زد زائد سينوس ثيتا سويفون اكس فيكتوريال لا فيتاس. دونك شنو هي لا فيتاس ريلاتيف؟ دونك شنو هي لا فيتاس دو ام دون لاسونسور؟ هي ديريفي ديال هذيك ال فوا او ار. يعني تجيك هي ال ثيتا بوان فوا او ثيتا. هنا سيبوزي بحال عندك واحد او ثيتا. اوكي دونك انا كندير هاد لا باز. هذه كتسمى لا باز دو بروجيكسيون غير باش تسهل لي الحساب. ابري غادي نرجع للا باز العاديه نعوض او ثيتا بقيمتها. نلقى او ار بدلاله اي و جي وكا، ونلقى او ثيتا بدلاله اي و جي وكا.
دونك هنا من الافضل نخدم في لاباز دو بروجيكسيون اللي هي هاد او اف او تيتا وحتى التالي عاد نرجع باللور الا بغيت. سي بون. دونك هادي تجيني هنا واحد ال تيتا بوان او تيتا. غنحسب هادشي اللي عندي هنايا ام دونك على هاد الحساب ام نكتبها نخليها في لاباز او ار. علاش؟ حيت ليكسبرسيون ديال لي زيكواسيون ماتيماتيك غادي يكونوا ساهلين في لاباز او ار او تيتا. يلا شنو غتجيني السيغما؟ غتكون هي ام ال او كاري تيتا بوان او ار فيكتوريال او تيتا. دونك او ار فيكتوريال او تيتا شنو غتكون؟ هي ان فيكتور. انا شنو كنعرف هنا كنعرف بان او اي داخله لداخل، وإلا درتي او ار فيكتوريال او تيتا كدور في لو سونس اونتي او، يعني الفيكتور بحال اللي كتحل شي روبيني، يعني الفيكتور اللي كنقلب عليها خارجه. دونك شنو غادي تكون مع او اي؟ غتكون هي ناقص او اي، العكس ديال او اي. او اي واخا ما يعطينيش بان هنايا راه واخا ما يكتبليش او اي راها داخله، خصني نعرف نستنتجها. دونك شنو عندنا؟ انا عندي لاكس اكس هنايا وعندي لاكس زد هنايا. شنو كنعرف ما بين الاكس والزد؟ الا بغيت نلقى او اي شنو خصني ندير؟ خصني ندير او زد فيكتوريال او اكس باش نعرف لو سونس ديال او اي. يعني نمشي من او زد لاو اكس. الا درتي في هذا الاتجاه واش كتحل ولا كتسد؟ من او زد او اكس خصك تلقى او اي. كنسدو ولا كنحلو في هذا الاتجاه؟ راه كنسدو، سافيتير كو او اي غادي تكون لداخل. وإلا بغيت انا دابا باغي او ار فيكتوريال او تيتا راني كندور في هذا الاتجاه هذا، وهذا الاتجاه راني كنحل، يعني الفيكتور يونيتير ديال اللي كنقلب عليها راه خارجه. بما ان او اي داخله يونيتير، الفيكتور العكس ديالها تكون هي ناقص او اي. سي بون. كاين دي كيسيون؟ غندوز للبي. دونك شنو هو بي؟ حتى هي خصني نكتبها في لاباز او ار او تيتا. دونك هنايا من الافضل انكم تكتبوا ترسموا شي شكل واحد اخر. دونك هنا عندك بي، هنا قلنا عندي او ار، هنا عندي تيتا، هنا عندي او تيتا. اوكي. دونك شنو هي بي؟ قلنا في هذه الحاله هذه هي ناقص ام جي سيون او زد. دونك هي ناقص ام جي. وشنو هي او زد؟ غتكون هي كوسينوس تيتا سيون او ار، ياك؟ هذه هي او زد، هذه هي او زد. لا بلاتي، او زد هي اللي طالعه على الفوق. وراه نريزوني على بي. شنو هي بي؟ غير من هنا هي كوسينوس تيتا سيون او ار ناقص سينوس تيتا سيون او تيتا. دونك انا لقيت ليكسبرسيون ديال لو بوا. غنحسب دابا لي مومون ديال شاك فورس. شنو هو المومون ديال لا فورس دينيرسي دونطرينمون بارابور ا بيان سور؟ دونك قلنا هو ام فيكتوريال لا فورس دينيرسي دونطرينمون. ام قلنا هي ال سيون او ار فيكتوريال لا فورس دينيرسي دونطرينمون هي ناقص ام زد دو بوان سيون او زد. دونك غادي تجيني هي ناقص ام ال زد دو بوان او ار فيكتوريال او زد. اوكي. دونك هاد او ار فيكتوريال او زد خصني نحسبها حيت او زد هي هذه هي او زد. الا درتي لها فيكتوريال او ار شنو تجيك؟ تجيك هنا فيكتوريال او ار وتجيك هنا فيكتوريال او ار. هذه زيرو. دونك كتبقى لك هي ناقص سينوس تيتا. هادشي راه كامل راه هو ناقص سينوس تيتا. دونك تجيك هنايا هي ام ال زد دو بوان سينوس تيتا. سي بون. واحد الام جي ال فين هذاك الجي؟ ما عرفتش فين درت هذاك الجي. هنا راه عندي واحد الام جي. دونك هي ام جي ال سينوس تيتا. لا انا حسبت المومون ديال لا. اوكي انا ضغط. انا حسبت المومون ديال لا فورس دينيرسي دونطرينمون، ما عرفتش واش درت الجانب. دونك هي ناقص ام اف ناقص سينوس تيتا. قلنا هي ام ال زد دو بوان
cosinus ديال θ. C'est bon? هنا bien sûr غتبقى ليا E Y. اوكي حيت تبقى لك هنا او θ فيكتوريال او ار شنو غادي تكون؟ غتكون هي او Y. C'est bon? Donc la base de projection اللي عندي هنايا هي او ار او θ ناقص او Y. هذه هي لا باز ديريكت اورتونومي. يعني الا كانت عندك او ار فيكتوريال او θ غادي تعطيني ناقص او Y ماشي او Y. وشنو هو le moment ديال le poids par rapport à A bien sûr. Donc تا هو غادي ديروا نفس لا فورميل L E fois O R فيكتوريال قلنا cosinus θ فيكتوريال ام جي دونك ناقص ام جي هنايا ناقص ام جي cosinus θ suivant E R ناقص sinus θ suivant E θ. دونك شنو غادي تجيني هنا؟ تجيني ناقص ام جي ال ياك او ار فيكتوريال او ار زدنا زيرو او ار فيكتوريال او θ دونك او ار فيكتوريال او θ دونك تجينا واحد البليس ام جي ال كوسينوس θ suivant او y bien sûr. C'est bon? دونك راني في التالي كنبدا كنخربق في الكتابه. جيسبر تكون متبعين معايا مازالين؟ هنا راه درت او ار فيكتوريال او θ قلنا هي ناقص او y. C'est bon? Oui. اوكي مازال متبع معايا. يلا سير نزيد نكمل. هذا اكزرسيس زوين هذا. نلاحظوا واحد لا غومارك مزيانه في التالي. اوكي دونك غادي نطبق دابا التيوريم ديال المومون سينيتيك. الديريفي ديال هادشي اللي عندي هنايا الديريفي ديال هادشي اللي هي ام ال ثيتا دو بوان اولا ناقص ام ال او كاري ثيتا دو بوان سيفون او y ياك سيفون او y est égal au moment ديال لي فورس يعني est égal à ml z2 point sinus θ suivant او y زائد mgl cosinus θ suivant او y. هنا بيان سور عندي واحد لا فورس تي قلنا الي سيفون او ار اولا ناقص او ار دونك الا حسبتي المومون ديالها تلقاها تيكال زيرو. دونك علاه نخدموا الطيرون ديال المومون سينيتيك حيت المومون ديال هاد تي وهاد تي انا ما كنعرفش ليكسبرسيون ديالها. اوكي هنايا الا سولتك على ار واش كاينه ار حيت انا راه كتب لي واحد لي فروتمون وصون نيجليجابل شنو كيقصد بهاد لي فروتمون الا ما كاينه ار ولا ما كايناش بعدا واش متبعين معايا شي شويه. يلا كوثر Ça dépend du sable. Donc, maintenant, R. دعاء هاجر ما عندناش رياكسيون هنا. ما عنديش لا رياكسيون. علاش ما عنديش رياكسيون؟ ما عندناش واحد الكونتاكت ما بين واحد ما عنديش ان كونتاكت ما بين ان سيرفاس وما بين لوبجي ديالي. دونك هاد ار هنا شنو كيقصد بها؟ كيقصد بها لا ريزيستونس ديال لاغ ديال هاد لاغ اللي كاين هنايا. اوكي دونك هاد لو فروتمون كيقصد بها لو فروتمون ديال الفلويد ديال لوبجي ديالي اللي هو ام مع هاد لاغ اللي كاين في هاد لاسونسور هاد. دونك هنا كنعتبر بان لي فروتمون سون نيجليجابل. دونك هنا ار راه ما كايناش. هنا لي فروتمون شنو كيقصد بهم؟ كيقصد بهم لي فروتمون فيسكو يعني دو على فيسكوزيتي ديال لاغ اللي كتكون كتكتب على شكل الا كانوا كاينين كيتكتبوا على شكل اف ايكال ناقص الفا فوا لا فيتاس او كار كيكونوا كيديبون بلا فيتاس او كار وكيكون عكس الموفمون. اوكي دونك هادشي اللي كيقصد لي هنايا. داكور ندير الاسقاط على او y دونك كتجيني واحد الام هنا معاوده ال معاوده دونك كتجيني ناقص ال θ دو بوان est égal à z2 point sinus θ
زائد G cosinus θ. Donc, كنقسم على هذا الناقص 1. Donc, تجيني هي θ دو بوان زائد Z دو بوان على L sinus θ زائد G sur L cosinus θ est égal à 0. Donc, هنايا l'équation différentielle معقدة على داك الشيء اللي الفوق. هذه باش تحلها مشكلة. اصلا عندك واحد زد دو بوان. اوكي هاد زد دو بوان زعما ما كتعرفوهاش. دونك هنا بحال عندك واحد ليكواسيون ديفيرونسيال فيها جوج ديال لي فاريابل. سي بون. دونك شنو يمكن لي ندير هنايا؟ اوكي دونك يمكن لي نكتب على هذا الشكل احسن. تيتا دو بوان زائد زد دو بوان بلس جي sur L. Je pense هنا راه كاينه السينوس هذا ماشي كوسينوس هذا. عطانا شنو شفت هذا الكوسينوس هنا. نورمالمون راه كاين السينوس. ها هو السينوس هذا اللي باقي لي هنايا راه السينوس. هذا راه سينوس. سينوس ثيتا تيكال زيرو. دونك هذه كتشبه لوسيلاتور هارمونيك ليبر اللي شفنا قبيلات. غير خص هذا الشيء يكون كنا كيساوي اوميغا زيرو او كاري. عادي يولي كيشبه لوسيلاتور ليبر. اوكي دونك السؤال الثالث. اوكي دونك هنا اوكي 4 هنا قال لي حدد لي تي او لا بيريود. دونك الا بغيت نحدد لا بيريود شنو قلنا؟ كنسيبوزي بان داك الشيء اللي قدام سينوس ديال تيتا هو اوميغا زيرو او كاري. اذا شنو هي لا بيريود؟ شنو كنعرف على لا بيريود؟ هي جوج بي على اوميغا زيرو. دونك هي جوج بي على الغاسين ديال هذا الشيء المقلوب ديالو يعني ال على زد دو بوان بلس جي. اوكي هنا غادي ندرسو الا كان هذا لاسونسور اون شيت ليبر. سا فيدير كوا الي اون شيت ليبر؟ يعني شنو هي لاكسيليراسيون ديالو؟ اسانسور بحال اللي طلعتيه حتى الفوق في الهواء وطلقتيه. الا سولتك شنو هي لاكسيليراسيون ديال لاسانسور غتكون هي لاكسيليراسيون ديال الغرافيتي هي الجي. وبويسك غادي العكس غادي تكون هي ناقص جي حيت غادي يكون هابط. الا طلعتيه حتى الفوق وطلقتيه لاكسيليراسيون ديال هذه اللعيبه هذه غادي تكون سويفون ناقص جي. دونك سويفون في هذا الاتجاه هذه لاكسيليراسيون ديالو. الميم سونس ديال جي. هو تكون هي لو سونس ديال هذه. يعني هي جي النيس. واني الاسقاط ديال الجي على الزد شنو غادي تكون؟ غتكون هي ناقص جي سويفون زد. الا كنت الموديل ديال لاكسيليراسيون شنو غادي يكون؟ يكون هو ناقص جي. سي بون حيت طلقتيه من الفوق وخليتيه يهبط. داكشي كنقولوا ليها لاكسيليراسيون دو بيزونتور. وي دونك في هذه الحاله زد دو بوان لاكسيليراسيون ديالها شنو غادي تكون؟ قلنا غتكون هي ناقص جي. شنو غادي يوقعوا لي زوسيلاسيون؟ غيكونوا انفيني. اوكي وإلا كانت لا بيريود إلي انفيني كنعرف بان عندي واحد العلاقه بين لا ماس ولا بيريود. ملي بغيت نفكرها عندي اوميغا هي غاسين عندي جي والال. لا période au carré est égale شنو عندي 4 pi carré fois L sur G. 4 pi au carré sur M. Non, L sur G. L sur G هكا اصلا هذيك وإلا اعتبرتي اوميغا زيرو هي لي بيكساسيون بروبر. دونك هنا في اوكي دونك هذه صراحه العلاقه بين لا بيريود ولا ماس نورمالمون كاينه اوكي. دونك كل ما كانت لا ماس كبيره كل ما لي بيريود غادي يكون بالزربه ولا غادي يكون بشويه غادي يكونوا بالزربه. هنا بينت بان التي التون فيغ لانفيني. سا فيدير كوا يعني شنو معنى التي التون فيغ لانفيني؟ دونك انا باش نشرحها لكم. لا يعني باش هذا لوبجي هذا يدير لي واحد الموفمون يجيني هنايا يعني يدير لي واحد الموفمون فواحد بوغ ان سيغتان مومون اللي هي ولا سيغتان حيت البيريود راه سكوند ياك.
Ça veut dire quoi? Le temps qui de la position 1 et de la position 2 est égal à l'infini. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que 2. Il a qu'à le temps de 1 à 2, il est infini, ça veut dire que عمره يكمل لي دوره. هذه هي المعنى ديالها. Donc il n'effectue pas d'oscillation. يعني بحال الا ما كيبوجيش، il ne bouge pas في le référentiel de l'ascenseur. parce que تشد ascenseur وتلوحو يهبط اون شوت ليبر، ولا تشدو تحطو في واحد الطياره وتخلي الطياره تهبط بموان جي. دونك هذاك لاسونس هذاك البوندول ما عمرها ما تاوسيلي، كتبقى فيكس، كتبقى في هذه لا بوزيسيون هذه لا بوزيسيون كما خليتيها. هذه هي المعنى ديالها. في هذه الحاله كنقول بان ام، دونك عندها واحد التسميه كنقول بان ام اي ان بوزونتور un pesanteur dans l'ascenseur, de la référentielle de l'ascenseur. L'ascenseur. يعني دابا البوندول كيبقى ديما في البوزيسيون ديكيليبر الا درنا واحد اشوت ليبر. لا ماشي ديكيليبر، كيبقى في هذيك البوزيسيون اللي خليتيه في هذيك التيتا. دونك ايماجيني بحال جديتي واحد البوندول درتيه في واحد الكارطونه، خليتيه كي اوسيلي وطلعتي هذيك الكارطونه مثلا في واحد الموبل وطلقتي هذيك الكارطونه اون شوت ليبر. دونك الا درتي تما شي كاميرا غادي تلاحظي بان داك الاوسيلاتور عمره ما يوسيلي، كيبقى في نفس لا بوزيسيون اللي كان فيها في الاول قبل ما يتسطلق. دونك هذه المعنى ديالها. ما عرفتش نلقى شي فيديو صراحه ديال هذه الاكسبيريونس، هذه الاكسبيريونس زوينه. دونك حنا بيناها تيوريكمون يعني بلي كالكول، ابري ما عرفتش الاكسبيريونس تصدق ولا ما تصدقش. بيان سور الاكسبيريونس عندي واحد لا فورس اللي داخله اللي هي لا فورس ديال الاخ. اوكي دونك لا فورس ديال الاخ تقدر تعقد شويه دي كالكول، مي جو بونس توجور غادي تبقى نفس الفينومين. يعني لا فورس ديال الريزيستونس ديال الاخ ما غاديش تزيد شي افي كبير. سي بون فما هاد ليكزارسيس. دونك هذا اكزارسيس صراحه زوين هذا. حاولوا تعاودوه تريديجيوه مزيان، انا ما ريديجيوش مزيان. في هذاك ديال التيدي اللي كنت صيفط لكم ديال مراكش ما مكوريجيش، يعني حاطين غير لي نونسي parmi les problèmes les sans correction. C'est bon? Ok, كاين des questions غادي نوقفوا هنايا. جو بونس لا السيمانه الجايه غادي نقدروا نديروا شي جوج ولا ثلاثه ديال لي سيونس سويفي، دونك يكون فيكم شويه النفس، اجيو مسوفليين. في هاد لي سيونس اللي بقاو غادي نخدموا بيان سير غنديروا مره نديروا دي بروبليم مع لا فورس سونترال. دونك هذيك لا فورس سونترال كاين اللي كيقرا كاين اللي كيقراش، دونك حنا كومون غادي نديروا البروبليم ديالها. جبت واحد ليكزيرسيس صغير غادي نوريكم غادي نديروا كيفاش تجاوب عليهم وصافي. غيبقى لنا اكزيرسيس ديال لي زوسيلاتور، كيفاش ندير لا ريزوليسيون ديال لي زوسيلاتور هارمونيك، و اكزيرسيس ديال لي باري سونتر. دونك غادي نشوفوا شنو هو لو روبير باري سونتريك اكسيتيرا اكسيتيرا، كيفاش كنحسب واحد البي غاتكونسيست موفمون ريدويت اكسيتيرا لا ماس ريدويت. دونك حتى هذا غادي يكون سو فورم ديكزيرسيس، ما غاديش نديرو فيه الكور ونضيعوا الوقت. وكل مره غادي نديرو بروبليم ديال السينيماتيك ولا بروبليم ديال الديناميك معاهم. اوكي دونك غتكون لا فورس سونترال مع شي بروبليم ديال الديناميك. لي زوسيلاتور غادي تكون مع بروبليم ديال الديناميك. شكون اللي عنده بعد لي زوسيلاتور فورسي ولا لي زوسيلاتور نون فورسي اكسيتيرا؟ كاين شي واحد هنا عنده لي زوسيلاتور ولا ما كاينش؟ ما كاين حتى شي واحد عنده لي زوسيلاتور هارمونيك لو ريجيم فورسي لو ريجيم. دونك اللي ما كانش مزيان دونك نديرو نيشان بروبليم. لي بروبليم اللي بقاو لنا غنشوفوا بروبليم اللي غادي تكون فيه مثلا كيفاش كنتريتي ان بروبليم فاش كيعطيك واحد الرسور. دونك فاش كيكون عندك واحد لا فورس دو رابيل، دونك خصني نحسب هذيك لا فورس دو رابيل. لا فورس دو رابيل عندي بزاف ديال لي كا، دونك خصني نديستانغي لي كا بيناتهم باش نحط حيت الا غلطتي في لا فورس دو رابيل غلطتي في ليكزارسيس كامل مشى. دونك حتى هذا اكزيرسيس غادي يكون مهم. نشوفوا بيان سور شي دو كا ولا ثلاثه ديال لي كا ديال لي فورس دو رابيل. باغ اكزومبل اللي عطاك واحد الموفمون، عطاك واحد شي حاجه شي اوبجي اوريزونتال، عطاك هنا واحد الرسور وهنا عندك لا ماس، ماشي بحال اللي عطاك هنايا عطاك لو رسور كومبريمي، يعني لا ماس مكومبريمي الرسور، هنايا راه مالونجي. دونك غادي نشوفوا ليكسبريسيون ديال هاد لا فورس دو رابيل هكا، وهنا غادي تكون لا فورس دو رابيل في هذا الاتجاه هذا، وغنشوفوا هاد الحالات. اوكي
نشوفوا عاوتاني عطاك بروبليم مثلا ديال واحد لا ماس فيها واحد الرسور هنايا، واحد الرسور شاده من هنايا، واحد لو رسور شاده من هنا، نشوفوا كيفاش كنيتيديو ليكيليبر اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هادو هما لي تيب ديال لي بروبليم اللي بقاو لنا. جو بونس الا فهمتوا لي غير لي بروبليم اللي هضرنا عليهم بزاف، جو بونس راكم ناضيين في الميكانيك. ابري كيما قلت لكم خصكم ترجعوا للسينيماتيك شي شويه، حيت على حساب بويسك ما عرفتش هاد الاس دو واش قراو مزيان، يعني واش سالوا لي كور ديالهم مرتاحين ولا بحال الاس ان يعني بقات هذيك الزربه. حيت في الاس ان الدراري اللي شديت معاهم ميكانيك ما كملوش البروغرام كامل اولا زربوا على البروغرام. دونك في ليكزام كان داكشي ساهل بسيط، حطوا لهم غير السينيماتيك. كاين اللي ما حطهمش كاع الديناميك، عطاهم غير كيسيون دو كور. شنو هي عطيني ليكسبرسيون ديال لاكسيليراسيون دونطرينمون، شنو هي لاكسيليراسيون دو كوروليس اكسيتيرا. اوكي، ولا عندكم دي رومارك قولوهم. Ok, c'est bon, qu'il y a des questions? Ok, good. Ok, donc سنتلاقاو في لا سيونس. دونك كيما قلت لكم 4 لي سيونس اللي باقيين غادي نحاولوا نديرهم اكسيليري، سواء غادي يكونوا نهار مور نهار، سواء ديكالاج ديال النهار، باش نحيدوا علينا نخليكم تبريباروا لي زيكزامان على خاطر. يلا مع السلامه، بونسوار.